السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نكملوا الشرح ديال لو رومون لا بواط ميرفي دو احمد الصفريوي. حنا دابا في الفيديو الثالث اللي خاص بالشابيتر الاول. درنا جوج فيديوهات شرحنا فيهم البارتيه الاولى والبارتيه الثانيه ديال هاد الشابيتر هذا، وفي هاد الفيديو غادي نديروا البارتيه الثالثه ان شاء الله. غيبقى لنا فيديو واحد ان شاء الله وغادي نكملوا هاد الشابيتر الاول. كنا شفنا في البارتيه الاولى ان سيدي محمد عزيز عليه تصنت دوك لي زيستوار اللي كيعاود ليه عبد الله ليبيسيي، وتا داكشي اللي كيعاود ليه الاب ديالو، باش داكشي هو اللي كيعمر به الخيال ديالو، كيقدر يعيش في واحد العالم اللي هو بوحدو اللي عارفو كيفاش داير. المهم قال لنا ان ليكول كورانيك اللي هو المسجد كاين في الدرب ديال النواله، والفقيه ساكن في داك الدرب اللي فيه الحمام اللي هو جيف. وهاد الدرب النواله هو اصلا الدرب فين ساكن سيدي محمد، يعني المسجد ما بعيدش بزاف على الدار ديال سيدي محمد. المهم قال لك اول مره سمعت الصداع اللي خارج من داك الحمام بديت كنبكي حيت تخلع وجاوب بحال هذاك الاصوات ديال جهنم. المهم نبداو الفيديو ديالنا. ما ميغ مو كالما، ماما كتهدأ فيا. جو تيمين بروندغ ان بان، غنديك ضربها بواحد تاع محيمه، غنديك معايا للحمام. جو تو برومي ان اورانج اي ان نوف دور، كنواعدك انني غنعطيك واحد الليمونه وواحد البيضه مسلوقه. اي tu trouves le moyen de briller comme un âne، وغتلقى المجال انك تبقى تنهق بحال الحمار. toujours auquetant je répondis، انا باقي كنتنخصص وجاوبتها. je ne veux pas aller en enfer، انا ما باغيش نمشي لجهنم. هو ما كيحملش الحمام حيت فيه سخونيه بزاف، والجسد ديالو ما كيقدرش يتحمل هاد السخونيه، وفيه صداع بزاف، يعني كتجي بحال جهنم. elle leva les yeux au ciel et se tut، هزات عينيها للسما وسكتات. شكون هي؟ لاله الزبيده. confondue par tant de niaiseries، وتخلطوا عليها، ما بقات عارفه تما تقول لسيدي محمد. je crois n'avoir jamais mis les pieds dans un bain mort depuis mon enfance، قال لي كنظن انني ما عمرني حطيت، يعني داوي هنا سيدي محمد ادولت، قال كنظن انني ما عمرني حطيت رجليا في شي حمام بلدي من الصغر. Une vague compréhension et un sentiment de malaise m'ont toujours empêché d'enfranchir la porte. قالك دائما عندي واحد الاحساس ديال الاحساس خايب اللي كيخليني ويمنعني انني نحل الباب ديال شي حمام. ا بيان ريفليشير، ملي فكرت مزيان. جو نيم با لي با مور، ما كيعجبونيش الحمامات البلديين. لا بروميسكويتي، l'espace d'impudeur et de laisser aller que les gens se croient obligés d'affecter en de tels lieux m'en écarte. لا بروسميكويتي، هاد الاختلاط زعما ديال اللي كيكون في الحمام هذا ديال البشر وداكشي. ليسباس دان بودور، هاد المكان اللي فيه زعما القله ديال الاحترام وقله ديال الحياء، زعما بنادم حيت كيكون محيد حوايجو باش كيعوم وداكشي كيجي هو هادشي راه قله ديال الحياء. وبنادم اللي قال لك غير غادي جاي في الحمام اللي كيسحب راسو انهم خاصهم يديروا بحال هكا، يعني بنادم غادي جاي في الحمام ومحيدين حوايجهم وداكشي، قال لك هادشي انا ما كيعجبنيش. Même enfant, واخا كنت باقي طفل، je sentais surtout ce grouillement de corps humide dans ce demi-jour inquiétant, une odeur de péché. قالك واخا انا كنت باقي صغير كنت كنحس وسط هاد الصداع هذا اللي كاين دابا في الحمام، وسط الازدحام، غويومون، وسط الازدحام ديال الاجساد البشريه في هاد نص النهار هذا، حيت العيالات كيجلسوا نص النهار في الحمام. une odeur de péché، الرائحه ديال الاثم كيجيني هادشي ما خصوش يدار. sentiment très vague، واحد الاحساس اللي هو غامض بزاف. surtout à l'âge où je pouvais encore accompagner ma mère au bain mort mais qui provoquait en moi un certain trouble. قالك واخا وصلت لواحد العمر اللي انا باقي اصلا كنمشي فيه مع ماما للحمام، mais qui provoquait en moi un certain trouble، اللي كيخليني نحس بالاضطراب. Dès notre arrivée, nous grimpâmes sur une vaste estrade couverte de nattes. مني وصلنا للحمام، داك الدخله ديال الحمام الجلسه فين كنبدلوا الحوايج ديالنا، جلسنا فيها اللي فيها الحصير، دوك الحصير ديال بكري ماشي ديال دابا. après avoir payé 75 centimes à la caissière، مني خلصنا 75 ريال لهذيك السيده اللي مكلفه بالخلاص كتخلص. nous commençons notre déshabillage dans un tumulte de voix aiguë، بدينا كنحيدوا في الحوايج ديالنا وسط هاد الصداع هذا والاصوات المخلطه. un va-et-vient continu de femmes à moitié habillées، عيالات جايات غادات، نصف يعني لابسات وما لابساتش، يعني ما لابساتش كلشي.
Des ballons de leur énorme baluchons, des cafetans et des mansorias, des chemises et des pantalons, des haiks à glands de soie d'une éblouissante blancheur. كيجبدوا من ديك الرزمه ديالهم كي كنقولوا حنايا بالوشون، هي الرزمه كيجبدوا منها القفاطن ديالهم، المنصوريه، شميز، بونطالون، كيجبدوا منها المهم الحوايج ديالهم، والحيك اللي هو من واحد الحرير اللي كنقولوا فاقع البياض، يعني اللون ديالو بيض وزوين. Toutes ces femmes parlaient fort. قاعد العيالات كيدويو بالجهد. J'ai séculé avec passion. كيتحركوا بحب عاجبهم الحال. Poussaient des hurlements inexplicables et injustifiés. كيغوتوا كيصرخوا وهاد الصراخ ديالهم ما مبرر ما مفهوم، ما عرفت يعني قال لك انا ما عرفتهمش علاش كيغوتوا اصلا. انا راه ديجا هاد البارتي هادي درتها في واحد الامتحان جهوي تحط في الجهه ديال كازا من ما ميغ كالما حتى لواحد البارتي غنوصل ليها. المهم راه غنخلي لكم اللي ديال الامتحان في الوصف، دخلوا خدموا، يعني في بلاصه ما غندير اسئله في هاد البارتي هادي غادي تخدموا الامتحان ديالها. نكملوا الشرح ديالنا. Je retirais mes vêtements، حيدت حوايجي، et je restais tout bête، وبقيت عريان، les mains sur le ventre، يدي على الكرش ديالي، devant ma mère، قدام ماما، lancée dans une explication avec une amie de rencontre، قدام ماما اللي باركه كتحاور وداويه مع واحد السيده اللي حداها اصلا هي ما كتعرفهاش. il y avait bien d'autres enfants، كاينين اصلا دراري اخرين في الحمام، mais il paraissait à leur aise، ولكن هما كانوا مرتاحين. courait entre les cuisses humides، les mamelles pendantes، les montagnes de baluchons، fiers de montrer leur ventre ballonné et leurs fesses grises. قالك هاد الدراري هادو كانوا مرتاحين كيجريو وسط دوك الفخاد الساردين ديال العيالات زعما المبللين، وكيجريو المهم وسط الرزامي فرحانين انهم يبينوا الكرش ديالهم المنفوخه والمؤخره ديالهم زعما السوداء. Je me sentais plus seule que jamais، حسيت براسي وحيد كتر من العاده. J'étais de plus en plus persuadée que c'était bel et bien l'enfer. قالك تأكدت أن هذه هي جهنم، يعني الحمام هو جهنم. dans les salles chaudes، فهاد البيوت السخان ديال الحمام. L'atmosphère de vapeur، les personnages du cauchemar qui s'agitaient، la température finir par m'anéantir. قالك في هاد لي صال في هاد البيوت السخان ديال الحمام وهاد لاتموسفير دو فابور، هاد الجو هذا اللي فيه البخار والسخونيه، وهاد لي بيرسوناج هاد الشخصيات هادو اللي بحال الاحلام المزعجه كي غاديين جايين ساجيتي ما كيتوقفوش غاديين جايين. لا تمبيراتور فينيغ باغ مانيونتير، قالك هاد درجه الحراره سالت معايا صافي ما بقيتش قادر نتحرك. جو ماسي دون ان كو، مشيت جلست في واحد القنت. tremblant de fièvre et de peur، كنترعد من السخانه ومن الخوف. Je demandais ce que pouvaient bien faire toutes ces femmes qui tournoyaient partout, couraient dans tous les sens. قالك بغيت نعرف انا غير هاد العيالات الجايين يديروا هنا اللي كيجريو وكيبقاو يدوروا في كاع البلايص وكيجريو في كاع الاتجاهات. traînant de grands seaux de bois débordant d'eau bouillante qui m'éclaboussaient au passage، كيعمروا سطوله بالماء، سطوله كبار بالماء وكيبقاو يدوزوا وكيرشوا عليا داك الماء ديالهم ملي كيكونوا دايزين. حد هنا وقف داك الامتحان اللي قلت لكم. ne venait-elle donc pas pour se laver؟ دابا يعني اللي ما جايينش هادو باش يغسلوا حالتهم. il y en avait bien une ou deux qui tiraient sur leurs cheveux، قالك كاينه غير وحده ولا جوج ديال العيالات اللي جالسين كيجروا في شعرهم يعني كيغسلوا فيه. اسيز جالسات، لي جومب الونجي، رجليهم زعما مسرحين. protester d'une voix haute، وكيدويو تا هما بالجهد. mais les autres ne semblaient même pas s'apercevoir de leur présence، واني قالك هاد العيالات الاخرين اللي غير كيعمروا السطوله ما ماديناش في هادو اللي كيغسلوا في شعرهم، يعني ما حاسينش بالحضور ديالهم. et continuer leur éternel voyage avec leur éternel seau de bois، وكيكملوا ديك المشي والمجي ديالهم الغير المنتهي وهما كيعمروا في دوك السطوله. ما مير بريز دون لو توربيون، ماما حتى هي غرقات وسط الازدحام هذا وسط الدوامه ديال العيالات. émerger de temps en temps d'une masse de jambes et de bras، حتى هي غرقات وسط دوك اليدين والرجلين ديال العيالات، يعني وسط داك الازدحام ديال البشر اللي كيتم. me lancer une recommandation ou une injure que je n'arrivais pas à saisir et disparaissait. مرة كتجي عندو لاله زبيدة
كتعطيه الاوامر ولا كتسبو كتعايرو، وقال لك انا جو ناريفي با اسيزير اي ديسباريسي، وما كنعرفهاش انا اصلا علاش اش قالت لي وشنو علاش عايراتني، ومن بعد تاني كتختفي ديسباريسي. دوفون موا قدامي دون ان سوفيت فواحد السطل اللي هو خاوي، il y avait un pain encore واحد المشطه ديال القرن اللي كانوا كيمشطوا بها الناس ديال بكري، راه باقا حتى دابا كتباع. ان gobelet de cuivre bien astiqué، واحد الغراف ديال النحاس اللي كيهزوا به الماء. دي زورانج اي دي زوف دور، وكاين هاد السطل هذا فيه حتى الليمون وفيه البيض مسلوق. جو بري تيميدمون اون اورانج، هزيت بخجل واحد الليمونه. جو لي بلوشي نقيتها. جو لا سوسي بوندون لونطون، بقيت كنوصف فيها لمده طويله. لو روغار فاغ، عينيا ما بقاتش كتشوف حتى شي حاجه ولات تشوفها ديالي مضبه. جو سونتي موا لانديسونس دو مون كور دون سيت بينومبر، حسيت شويه بداك الاحساس اللي حسيت به في الاول ديال قله الحياء اللي كاينه تما، بدا كينقص عندي هذا الاحساس هذا. المهم ركز مع الليمونه وحاول ينسى هذا الشيء اللي داير به. Je le regardais se couvrir de grosses gouttes de sueur et je finis par oublier les femmes qui s'agitaient, leurs ceux de bois et leur voyage inexplicable hauteur de la pièce. قال لك ملي بديت كنوصف ديك الليمونه وداك الشيء، هذاك الاحساس اللي كان عندي في الاول بدا كيقل، وكنشوف في الجسد ديالي زعما كيقطر بالعرض، وصافي نسيت هذوك العيالات اللي غير غادات جايات كيعمروا في دوك السطوله، وهاد المشي والمجي ديالهم اللي ما بغاش يتعرف ليا، ما بغاش يتفهم ليا اللي كيديروا في هاد الغرفه هذه ديال هاد الحمام. ما ميغ فوندي سور موا، ماما جات وتلاحت عليا. Elle me plongea dans un seau d'eau، غتصاتني في واحد السطل ديال الماء. مو كوفغي لا تيت دون غلاس اودورونت، عمرات ليا شعري الراس ديالي بواحد الطين مبلل اللي هو الغسول دابا. اي مالغري مي كري اي مي لارم، قالك رغم الصراخ ديالي والدموع ديالي، مون واياسو ان فلو دان جور اي دو فو، نزلات عليا تاني بالمعيور وبداك الشيء وبالعافيه، يعني العافيه يعني كتكب عليا في المسخون وفي نفس الوقت كتعاير فيا. المسورتي دي السو، خرجاتني اخيرا من السطل. مو جوتا دون زان كوان، حطاتني في القنت. كوم ان باكي، بحال شي رزمه ولا شي حاجه. ديسباري دو نوفو دون لو توربيون، تاني مشات غبرات وسط داك الضوضاء والازدحام اللي كاين وسط الموجه اللي كاينه. مون ديزيسبوار دورا بو، قال لك هاد الخيبه ديال الامل ديالي ما بقاتش بزاف. جو بلونجي لا مان دون لو سو ا بروفيزيون، قالك درت تاني ايدي في داك السطل ديال المؤونه اللي جايبه معاها لاله زبيده. اي جو بري ان نوف ديو، خديت تاني واحد البيضه مسلوقه، في الاول خاد ليمونه ودابا خاد بيضه مسلوقه. غورمونديس دون جيتي بارتيكوليرمون فريون، غورمونديس قالت لي زعما كانت زوينه وبنينه بزاف، دون جيتي بارتيكوليرمون فريون اللي انا اصلا كيعجبني وكتعجبني هاد المذاق ديال هاد البيض هذا. Je n'avais pas encore fini d'en grignoter le jeûne que ma mère réapparut de nouveau. قالك باقي انا اصلا ما كملتش الماكله ديال داك الصفر ديال البيض وهي تبان ماما من جديد. ماسبيرجا التيرناتيفمون دو بويونت اي دو غلاسي، وبدات تاني كتكب عليا في الماء بارد والبا سخون. مو كوفري دون سيرفييت اي مون بورتا ا مواتيي مور ا لير فري سور ليستراد او بالوشون، وتاني دارت ليا واحد فوطه هو نصف ميت خرجاتو البلاصه فين كيلبسوا حوايجهم في الحمام حدا الرزامي. بالوشون قلنا هما الرزامي. جو لونطوندي دير على كيسير، سمعتها قالت لديك السيده اللي كتخلص اللي خلصوا ليها 75 سنتيم في الاول، اللي سميتها لالا فطوم. لالا فطوم جو تو ليس مون فيس، نخلي لك ولدي. جو ني با او انكور اون غوت دو بور مو لافي، قالت لها باقي ما لقيت حتى شي قطره ديال الماء باش نغسل، هي نص نهار كامل دوزاتو في الحمام وقالت لك ما لقيتش قطره ديال الماء. اي اموا، وقالت لي انا ابي موا تي دوانون، قالت لي لبس شراوطك راس البصله. فواسي اون اورانج بور توكيبي، هكا واحد الليمونه باش. جو مو تروفي سول، حسيت براسي بوحدي. لي مان كروازي سور مون فونتر اون فلام، يديا دايرهم على كرشي اللي زعما كتغلي، يعني كرشو سخونه فيها درجه الحراره بزاف حيت كان اصلا داخل الحمام.
Plus bête que jamais au milieu de toutes ces inconnus et de leurs facieux baluchons je m'habille. قالك وسط العيالات اللي اصلا انا ما كنعرفهمش وسط الرزامي زعما اللي فيهم داكشي غالي بديت كنلبس حوايج. Ma mère vint un moment m'entourer étroitement la tête dans une serviette qu'elle me noua sous le menton. ماما تاني عاود رجعات دورات عليا واحد سيرفيت بحال الزيف بحال الفوطه دوراتو ليا على الراس ديالي وحزماتو في لو مونطون زعما هنا في العنق يعني بحال لبساتو زيف وصافي. me muni de toutes sortes de recommandations بدات عليا بجميع الانواع ديال الاوامر. et s'engouffra dans les salles chaudes par cette porte qui me faisait face. قالك ومشات تاني غبرات سرطاتها المهم الارض كي كنقولوا غبرات وسط البيوت السخان ديال الحمام اللي دخلات ليهم من هاد الباب هذا اللي هو انفاس معاه. et d'où s'échappaient toutes sortes de rumeurs وهاد الباب هذا اللي خارجين منه كاع الانواع ديال الاصوات يعني الهضره وكل شيء. طوندي سور ليستراد جوسكو سوا بقيت كنتسنى في برا يعني في البلاصه فين كيلبسوا الناس وداك الشيء حتى العشيه يعني لالا زبيده النهار كامل وهي في الحمام. ما ميغ فيني بار فونير مو ريجويندر اخيرا ماما جات عندي. ليغ ايبويزي يعني ما قادراش تنفس صافي عيات دقدقه. سو بلينيون دو فيولي مو دو تيت بدات كتشكى بالالام ديال الراس. heureusement pour moi لحسن الحظ سي سيونس دو با مور ايتي assez rare ما كنمشيش بزاف مع لالا زبيده للحمام مع ماما الحمام. ما mère ne voulait point s'embarrasser de l'enfant empoté et maladroit que j'étais. ماما ما كتبغيش ديني معاه بزاف الحمام حيت ما كنتصنتش ليها وداك الشيء. pendant son absence في الغياب ديالها جيتي ليفري امي تيميد فونتيزي في الغياب ديال لالا زبيده يعني لالا زبيده ملي كتمشي للحمام سيدي محمد كيدير كاع داكشي اللي كيبغي يعني كيبغي يحقق كاع دوك النزوات ديالو. جو كوري بيي ني دون لو درب كنبقى نجري برجليا حفيانين في الدرب اللي هو درب النواله. imitant le pas cadencé des cheveux كنقلد دوك الخطوات ديال العودان. جو انيسي فيغمون كندير داك الصوت ديالهم بافتخار. envoyer des رياض وكنبدا نركل بحال العود. parfois je vidais simplement ma boîte à merveilles par terre بعض المرات كنخوي العلبه ديالي ديال العجائب في الارض. et j'envoûterais mes trésors وكنبدا نحسب في الكنوز ديالي. un simple bouton de porcelaine me mettait les sens en extase. قالك غير غلاقه ديال الطين هذه كتخليني نعيش واحد العالم اللي كيعجبني. quand je l'avais longtemps regardé مني كنبقى نشوف فيها بزاف. j'en caressais des doigts la matière avec respect mais il y avait dans cet objet un élément qui ne pouvait être saisi ni par les yeux ni par les doigts. قالك هاد الغلاقه هذه ديال الطين وهذه اللي مصنوعه من الزخرف كتفتني وملي كنبقى نشوف فيها لمده طويله كنقيس هاد الماده اللي مصنوعه منها هي اللي كنقيسها بالايدين ديالي افيك ريسبي باحترام. ولكن قالك مي اليافي دون سيت اوبجي ولكن في هاد البوطون هادي كاينه واحد الحاجه اللي ما يمكنش لينا اننا نشوفوها بالعين ونقيسوها بالايد. une mystérieuse beauté intraduisible فيها واحد الجمال اللي هو غريب اللي ما نقدرش اننا نترجموه. elle me fascinait كتبهرني. je sentais toute mon impuissance à en jouir pleinement وكنحس بكاع دوك القدره ديالي وديك الطاقه ديالي وداكشي كامله كتنعدم. je pleurais كنبكي presque de sentir autour de moi cette étrange chose invisible impalpable que je ne pouvais goûter de la langue mais qui avait un goût et le pouvoir d'enivrer. قالك كنبقى نبكي حيت كنحس بواحد الشيء غريب اللي داير بيا غير مرئي ما كيبانش غير محسوس. هادشي هذا اللي كيخليني انني اللي كيكون عنده القدره انه زعما يدوخني يسكرني دينيفغي. اي سولا s'incarner dans un bouton de porcelaine وهادشي كامل اللي قلت لكم كاين ومجموع في واحد ومجسد في واحد هاد الغلاقه ولا هاد السطيفه هادي. et lui donner ainsi une âme et une vertu de talisman اللي كيعطيها الروح وواحد القدره سحريه وواحد اللمسه سحريه.
المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هاد البارتيه الثالثه ديال الشابيتر الاول. ما بقاش لنا بزاف وغادي نكملوا هاد الشابيتر هذا، يعني الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نكمل فيه لو شابيتر 1 باش ندوزو ان شاء الله لو شابيتر 2. ما تنساوش دعموا لاشين، بارطاج لو ماكسيموم مع الاصدقاء ديالكم، ما تبخلوش بجام، فعلوا الجرس باش اون فوا شي فيديو يوصلكم جديد، وبارطاج بارطاج بارطاج، وبالتوفيق للجميع.